السلام عليكم أعزائي ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك وخاتم رسلك محمد بن عبد الله، وعلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى الصديقة الطاهرة سيدة نساء العالمين. اللهم صل على أئمة المسلمين الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري. اللهم صل على ولي أمرك صاحب العصر والزمان وعجل في فرجه. أعزائي، في بداية هذا الأسبوع فقدت الأمة أحد أعلامها ورجالات العلم والفكر فيها. فقدنا آية الله الشيخ محمد تقي مصباح اليزدي رحمه الله، ومسجدنا هذا يفتخر بأن في أحد صلواته أقيمت بإمامة هذا الرجل العظيم، وذلك في زيارته الوحيدة لدولة الكويت قبل سنوات بطبيعة الحال. لقد انطفأ برحيل المصباح اليزدي مصباح طالما أنار للأمة طريقها للخير، بل أستطيع أن أقول بأن أحاديثه وبحوثه كانت في غالبها مصباحا ناطقا بآيات القرآن وبيان كلام الله عز وجل. ومصباح الله والقرآن من أعظم مصاديق مصباح الله. وصف في كتابه العزيز المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. لقد صب جهده العلمي على إبراز تعاليم القرآن في تنوير درب النجاة لبغاة الحق والخير في هذا العالم، وتجد ذلك جليا في مجرد عناوين كتبه. فله في العقيدة 3 أجزاء في العقيدة الإسلامية: كتاب في معرفة الله، كتاب في معرفة الإنسان، كتاب في معرفة السبيل، كتاب في معرفة القرآن، وكذلك المنهج الجديد في تعليم الفلسفة. وأما ما يتعلق بالأخلاق فله الأخلاق في القرآن 3 أجزاء: فلسفة الأخلاق على عتبة الحبيب. بل حتى في عالم الفكر السياسي له كتاب بعنوان الثورة الإسلامية، قفزة في التحولات السياسية للتاريخ. والأمر كما عنون رحمه الله في كتابه، أو عنون به كتابه، إذ نرى جميعا وبأم أعيننا كيف أن النهضة الإسلامية التي كان منبعها شجرة زيتونة لا شرقية ولا غربية، وخلال 40 سنة مضت كانت قفزة وما تزال قفزة في الصراع الحضاري البشري بين قوى الطغيان في الأرض ورجالات الله الذين ثاروا في وجه الطغيان، ثاروا لتحكيم العدل والحرية للبشرية وإنقاذها من براثن العبودية الجديدة التي أسسها شياطين الغرب لنا نحن المسلمين. فلقد ولدت النهضة رجالا سخروا حياتهم لقطع جذور فتنة الغرب في عالمنا الإسلامي، فرفعوا شعار: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقبل عام وقعت أحد هذه المنعطفات الفارقة في تاريخ هذا الصراع، حينما نزع الغرب وبقيادة أمريكا لباس الوقار الحضاري والديمقراطي
الذي طالما تشدقوا به فظهروا عراة بسوءتهم ووجههم الوحشي والشيطاني المقيت عندما أقدم فرعونها وطاغيتها المقبور قريبا في غياهب سجونهم إن شاء الله، وبعدها إلى ما في قوله النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. أقدم هذا الفرعون على الغدر برجالات الله، رجالات النهضة والثورة في وجه الغرب، رجالات أذلوا لقطاءها الموتورين في المنطقة إسرائيل وداعش فقتلوا سلمانها وعمارها. ولكن أقول هيهات أن يطفئوا نور الله في الأرض أو يفنوا الخلص من أتباع محمد وعلي. لم ينجح في ذلك لا الأمويون ولا العباسيون ولا غيرهم، ولن يفلح الغرب ولا الشرق في ذلك. والأمر كما صدحت به زينب: فكد كيدك واسع سعيك وناصب جهدك، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا تدرك أمدنا ولا ترحض عنك عارها، وهل رأيك إلا فند وأيامك إلا عدد وجمعك إلا بدد. فالمهدي آت رغم أنوفهم. وهناك وعد إلهي لا يضره من تخاذل وانبطح للغرب، عهد قطعه الله على نفسه حينما قال تعالى في كتابه: ألا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضره شيئا والله على كل شيء قدير. وفي كل زمن ستجد أتباعا للحسين وطلابا للشهادة، رجال ذكروا في قوله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. نسأل الله عز وجل أن يتغمد شيخنا الجليل الشيخ مصباح اليزدي وشهيدي الأمة وكل شهدائها بواسع رحمته. فاتحة على هذه الأرواح الربانية الطاهرة التي تنير درب الأمة سواء بقلمها أو بدمها، من فقدنا في مطلع العام السابق أو من فقدنا في مطلع هذا العام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي، هذه النتاجات وهذه الثمار الطيبة التي تثمرها شجرة غرسها محمد وعلي صلوات الله عليهما، تنطلق من نفوس انصبغت بصبغة الله التي تجلت في كتابه العزيز وقرآنه المجيد. فحينما ننظر إلى خطابات القرآن يمكن أن نقسمها إلى قسمين: خطابات عبادية وإصلاحية تتوجه لنفس كل مؤمن ومؤمنة، والمعني فيها نفس كل إنسان فردا بشرط أن يكون مخلصا وصادقا في نيته للخير وللنجاة. وهو واضح في مثل خطاب قوله تعالى: أن أقيموا الصلاة وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. لفرد مطلوب أن يتقي. وهكذا يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. بل كل دعوة في القرآن إلى إصلاح النفس والحث على تهذيبها وتزكيتها هو خطاب موجه لكل إنسان على وجه الأرض عاقل في الواقع. والنتيجة المرجوة من كل هذه الخطابات هداية الأشخاص واجتناب الضلالة. ومنبع الواجبات العينية هي هذه الخطابات الشرعية الموجهة للأشخاص بأعينهم. لكن هناك خطابات تختلف، هي لا تتجه باتجاه العبادة وإصلاح النفس، بل توصلية يقصد منها إصلاح المجتمعات، المصالح الاجتماعية، سواء لمجموعة قليلة مثل مصلحة الأسرة
أو مجتمع كبير، مجتمع الأمة التي تعيش على بقعة واحدة عريضة من الأرض. هي أيضا خطابات تتوجه للمجموع، لكن لا تقصد الفرد منهم، بل تقصد أن يتصدى ثلة بعض هذا المجموع للمهمة. ولذا قال تعالى في مثل هذا الخطاب: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وهكذا قوله: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وهذه الخطابات القرآنية هي منبع الواجبات الكفائية، ذيك عينية عادة وهذه كفائية، تتوجه لكل المجتمع، لكن مقصود ثلة خاصة عليها أن تتصدى للواقع. فإذا قامت هذه الثلة وتحقق الغرض خلص، أما إذا ما تحقق الغرض لازم يجون الباقي يعينون هذه الثلة إلى أن يتحقق الغرض المطلوب في الواقع. الفارق الأساس بين النوعين نوعي الخطاب: النوع الأول عبادي، يجب أن تحققه، يعني يجب أن تتأكد من أنه تحقق في داخلك. لا تستطيع أن تقول أنا سعيت ولم أنجح. ليش؟ لأن الله يقول: أنا لا أكلف إلا ما في وسعكم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وقال: وما جعل عليكم في الدين من حرج. لا يستطيع الإنسان أن يقول: أنا تعبت لا أستطيع أن أصلي، أنا تعبت لا أستطيع أن أحج، لا أستطيع أن أمشي بالحج. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما يقدر يقول أنا ما قدرت، أنا سعيت وما قدرت في طبيعة الحال. لكن في النوع الثاني يستطيع أن يقول هذا الكلام: نحن سعينا، بذلنا جهدنا، ولكن لم نستطع. فالمهم أن توفر الإمكانيات لإصلاح المجتمع، إمكانيات للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قد تنجح ويصلح المجتمع وقد لا تنجح. المجتمع مو بيدنا، أنفسنا بيدنا، لكن المجتمع ليس بيدنا بطبيعة الحال. ولذا هنا يقول عز وجل: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. الجهد الذي تبذله هو المهم في الواقع، جهدك وقصدك للخير. ومثاله الجلي الآخر: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وبعدها بعد أن نعد القوة والقدرة قد ننتصر وقد ننهزم، لا نعرف، لأن النصر وما النصر إلا من عند الله، ليس بيدنا بطبيعة الله. وهكذا حينما نكلف بتحصيل الرزق للعائلة ونفقة العيال، عليك أن توفر الإمكانات، تسعى للشهادة، لتحصيل الخبرة، كي تستطيع أن توفق في عملك في وظيفتك في الواقع. لكن قد تبذل الجهد وترزق، وقد ينقطع الرزق لمدة طويلة. الرزق بيد الله عز وجل وليس بيدنا. لذا قال تعالى: وعلى المولود له رزقهن، الأب الذي يولد له ولد عليه الرزق وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تكلف نفس، قال الرزق مقدار اللي أنت حصلت عليه. وفصل الأمر أكثر حينما قال تعالى: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه، ما حصل على الرزق فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وقد يكون اختلاف التعبير في الآيتين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عندنا آية في المقابل: اتقوا الله ما استطعتم، فاتقوا الله ما استطعتم. شنو فرق بين حق تقاته وما استطعتم؟ قد يكون حق تقاته من النوع الأول، الصلاة، الصيام، يجب أن تتقون حق تقاته، لكن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ما استطعتم، مو بيدكم في الواقع. قد يكون اختلاف التعبير في الآيتين هو إشارة إلى هذا التنوع في الواقع، أنه بالنسبة إذا كلفنا أنفسنا اتقوا الله حق تقاته، إذا كلفنا الناس لا، اتقوا الله ما استطعتم، يعني ما كانت عندكم قدرة على تغيير هذه المجتمعات.
عموما من الواضح أن تكليف المؤمنين بإصلاح المجتمعات هو من النوع الثاني في الواقع. لذا لاحظوا هذا التقييد في كلام شعيب، وشعيب نبي المصلحين، يقول: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. على الجماعة المؤمنة التي اختارت أن تكون من الجماعة الخاصة المذكورة في قوله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف، عليها أن تعد كل ما هو يمكن من أسباب للنجاح في إصلاح المجتمع، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وتحقيق الأمل المطلوب من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. طبعا قوامه الحكمة قد تكون هاي المقصود فيها: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أختم الحديث بنوع من الخلاصة لحديث آخر سأتحدث عنه مفصلا في المستقبل، أسعى أن أتحدث عنه. أحيانا نحن نتحدث عن تربية الجيل الجديد الصاعد، لكن في نفس الوقت ترى نقصد ليش جيلنا يفقد بعض الأمور. لما نتحدث ونقول يجب أن نفعل بالجيل الجديد كذا وكذا، يجب أن نوفر كذا، خب احنا قاعد نشير أن جيلنا الحالي ما موجود فيه، قاعد نشير إلى هذا الشيء في نفس الوقت. ليش في جيلنا أحيانا نفقد بعض الأهليات، بعض القدرات في الواقع المتوقعة كانت منا في زمن ما؟ طبعا وليس دائما العملية تقصير، أكو قوة في تخطيط الشياطين وقدرات الشياطين الهائلة، سواء شياطين الجن والإنس. شوفون قدرات الشيطانية للغرب، قدرات عظيمة وليست قليلة. أقول لا شك بأن الأساس الأول، أقول ثاني وثالث بعدها، أن نركز على محور الدين وجوهره في التربية، وهي صلاح علاقة الشاب والجيل الناشئ بربه وخالقه وعبادته. إذا الإنسان يخلص لله هذا علاقته مضبوطة، يخلص للدنيا وللكرسي هذا علاقته بربه مختلة، علاقته بربه. وتبلغ ذروة العلاقة حينما يعني يتعلم يتدرب على قيام الليل مخلصا قانتا يدعوه رغبا ورهبا. هي علامة في الواقع أن علاقته بربه رائعة. أما ينام كل يوم عن صلاة الفجر علاقته بربه سيئة. إذن النقطة الأولى أن يصحح الإنسان علاقته بربه، لكن أيضا النقطة الثانية أن نصحح علاقته بالناس. والناس طبعا أبوه، أمه، زوجته، كل الأنواع العلاقات متنوعة. الإنسان بعد أن نصلح علاقته بربه نصلح علاقته بالناس حوله، نعلمه. عندنا لازم برنامج تربوي شلون تتعامل مع الناس أنت بالواقع. ويبلغ القمة أيضا حينما يتحول هذا الإنسان الذي ربيناه إلى عنصر محبوب في المجتمع، ويتحول إلى شاهد وشهيد عليهم لأنه خدمهم. هذه كان علاقته في الواقع. هاي قمة علاقة الإنسان بالمجتمع حوله. أريد أن أقول يجب أن تكون عندنا خطط لهذه الأمور. وأما الأمر الأخير فضلا عن علاقته بربه والناس، يجب أن تكون له علاقة مميزة بالأرض. طبعا القرآن، أقول الأرض لأن القرآن يسميه أي التسمية: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. إذن السماوات قابلة للتسخير والأرض قابلة للتسخير، مو بس الأرض في الواقع. إذن القدرة على التسخير هو بداية الرزق. احنا عطيناه القدرة، مرناه بالواقع أن يستغل الطبيعة. الطبيعة ترى مو إلا تجمع خشب من الصحراء أو تروح تصيد الطيور وتبيعها، لا، الطبيعة توصل تنظر إلى الإلكترونيات، إلى المريخ، إلى القمر. ترى هذا طبيعة. قد يكون هذا لأن أدخل السماوات ويا الأرض. سماوات يعني مريخ وقمر، سخر لكم، سخر الأرض، ومعروف الأرض في الواقع. هل عندنا كذي تربية للشباب ولا لا؟ أقصاه في الواقع بس يبي يطالع التلفزيون ويلعب كرة القدم،
هذا قمة هدفه في الحياة في الواقع. ما عنده آمال أنه يسخر الطبيعة، يسخر السماوات والأرض. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. هل من المعقول لأن الشياطين الغرب يسخرون لا الأرض فقط بل السماء، القمر والمريخ، فضلا عن الأجهزة الإلكترونية، فضلا عن الأسلحة الفتاكة، ونحن نقبل أن نبقى عبيد نشتري منهم نتاجاتهم؟ إلى متى يستمر هذا؟ بل نتخلف بحيث لا نستطيع أن نمرن الشاب عندنا على الإبداع في طريقة تحصيل رزقه ورزق أسرته. هذه عناصر ثلاث هي الهدف في أي برنامج تربوي: علاقته بربه، علاقته بالناس، علاقته بالأرض، أو كما يقولون بالطبيعة، والاستفادة من الطبيعة في الواقع. هذه عناصر يجب أن يتربى عليها كل شيء. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين.